يا أيها الإخوة الكرام، الآن بكل حفاوة وتكريم أدعو فضيلة الشيخ القاري المقري الأستاذ عمر الدماريسي حفظه الله تعالى أن يتفضل ويتلو علينا ما تيسر له من آية القرآن الكريم. وفضيلة الشيخ قادم إلينا من جمهورية مصر الإسلامية، وقد منحه الله سبحانه وتعالى صوتا حسنا جميلا ويمتعنا ويرزق قلوبنا بتلاوته حلاوة وطلاوة بحسن صوته وجمال أسلوب قراءته، فليتفضل مشكورا. चाचा खान को चेक साट कर ले होता उड़ते हैं खान यार क्या रखने के गिलो से इसको कह दी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खामोश खामोश प्लीज। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد
بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول تكبير دعوة القرآن دعوة القرآن هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع ومثلهم في الإنجيل كزرع ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ما شاء الله. هذا الجمال ما شاء الله. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق
إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله